سلام وسناي أبستفلالي كرنعات عالم بمخوان مدبات فلفل تي في تكاتاتلو كبرانن كميتخونا نلومون كم تلمود زتفلالي مدبات حزنا متئنا لنا دقيمة سناي مكتتال كم أون كبرانن تكاتاتلتي فلفل تي في 85 شح سابسكرايب بتئنا لنا انقوع حقو سنا سالات قبرو لنا دقفن متببعن وطرو أبقوننا بمهلاوكم زسمعنا حبن كرعات دقيمنا كاملات لبنا خنقلت انكلنا كرعاتي زسمعنا سلزي دكريمي حجون قعزنا ناميت الشح سلزخونه سابسكرايب زي قبركم سابسكرايب بمقبار أبالات بيتسب فلفل تي في تكونوا دقيمة بتحتنا يعدم بارنابتي نلومي أدالينا يزلنا مدبات انتا يمثل حبيرنا نكتاتل كبرانن مس كازاكستاناويت كلب أستانا أم قردام زركب إرتراوي تقدراماي هينوغ ملو برهان نتوسختي كلتا عمتات أبزاغانتان مقتصال وعلو يحديسو هينوغ ملو برهان أبزاهابو مغلتي أبزاز حالفة كلتا عمتات أبزا خلب كروخبو زتسانا خطو مكروك قليل أيكونن بزولو سدرابيتاو أتحاحزا نقالات زيكونا حق أن يعركنت نخمسرتون أبكعنيو بلست عمتينا أحلفنا أكالا مخوانا يحبنني كابات بلست عمت كم اتسعبي زأمن أبزور فرنسا نخلبين هاقرين إرترا وكيلي كوادا دما كتر هرفان ألن بمباليو حسابو قليتو نقالس هزبي إرترا كم مبرقاون معراباون زبهال دنبتات زحل كينات آليو أبنات أحري هزبي إرترا ترايز مركوس هاقراوي مرحا تخيليو تعويتو كم أسل زخونا يدما هنك أوتان دليتن هزبي إرترا بربحا حيالان هاقرات أواقع داقا خيك أرابة تعويتو مجلتي منستر زينا إرترا أتو يمانا قبر مسكال نوتتنا سرعات باتمو كيم بارتي أزي أوانا ومرسيهيبو ألو تويت ريتويت اندا قبرنا نبكلو نبات حيو لوغ إرترا أمبل 19 وعلى منسترات شارع زيبلن هاقرات تساتيفو منبارو أبز حلف مدبنا قليتنا نيرنا بقواميت أمباسادر إرترا أبو دبحوبرات هاقرات ويزرو صوفيا تصفى مريم استمرح لوغ إرترا بعصرتو حموشتن عصرتو شدشتن تقمتي أب كامبالا أقواندا أبستقانع مبل 19 فرقي وقتاوي وعلى منسترات من قسقات شارع زيبلن هاقرات تساتيفايا أمباسادر صوفيا أبز اسمعتو مدري أبز أوانزين ودسب أقات إمو وزلو حبراوي بدوهتات سئنة سلامن تسطان جوبوليتيكاوي متفنان اندا سفح حزمت زي معرينت أكابابيوي كلولاوات كم أون مهماش دوبوباوي نفك أخبي كام مسرح موسان كم زد أقالل قليتا هاقراتنا أشتي يخون عبيتي لؤلاوي مسلاتن ناتنتن غزاعتاوي حدنتن نايموسان سلطان كخبر أقداس خمز خونة زد أقاسات أمباسادر صوفيا متكلات بوزحنت سلاماوي مكببار كم أون معك أب لؤلاونت ناي كلن هاقرات أكال حبراوي رأينا يتمنقسق أسكخون كم زقبا أسميرات اللو جوبوليتيكاوي ربحاتات نمسمار تباهيلو نزي قدس متكلات زقه زخون عندار سقمتي نابزوباون أهقراون زي مرقاق سلزم الرح إرترا بتصنع كم اتقاومو دما أنتسيرا أمودعتا إرترا قطباوي رأس مركوسا محبراوي فتحي متحققاس دوبوباو أهقراوي شركنتن مرقاقات تصنع مبتعا اللوا زبلت أمباسادر صوفيا مس مشارختي من قسق الشارع زي بلن هاقرات أمداي نقدي مسقاقار تكنولوجي وفري أبصب أو عقمن كالإن اتقبرو متحببارن مدنفعكم اتسرح عن تسيرا من قسق الشارع زي بلن هاقرات ربحاتات أم معبال زركبا هاقرات نمرقاقات أبشحن 900 حرن زقمي 120 حرن أبالات زحاقوفن كوينو دحري ودب حبرات هاقرات اتزعبي أهقراوي ودبيو منشي منستر زينا أنت كوكب سمين معاري رئي غازي تزكب نتشوتي حقري انت كنكون الكي تدالي لعنا آمينكي تكيسكي هدري أنت كوكب سمين معاري رئي غازي تزكب نتشوتي حقري انت كنكون الكي تدالي لعنا آمينكي تكيسكي هدري ملأختي كسن كفتسامي قدايات إمباسي إرترا أب إثيوبيان أفريقيا وحبرتن أتو بنيان برهي أزي أواناوي مجلسي أب تويتر أوتي اللو تويت ريتويت بمقبار دمان أب كلنا باتحيو سلازي كبرانن تقاتلتي فلفل تي في بفلاي تتقمتي محبراوي ميديا تويتر ويكا إكس زخونكم نهاجرنا زوكل زتفلالي مجلسي تاتكو وهابن كلو ويكا كزرقاحن كلو ناب كل سب نخبت صح تويت كنقبر دقيم ناب تحتنا نعدم
ሱዳን ነፋሪት ኢማራት ከም ዝዕነወት ገሊጻ ሓይሊ ኣየር ሱዳን ኣብ ምዕራባዊ ሱዳን ዞባ ዳርፉር ኣብ ዝርከብ ብዳዕመል ሰሪዕ ዝእዘዝ ማዕርፎ ነፈርቲ ኮሎምቢያውያን ወተሃደራት ዘጻዕነት ነፋሪት ኢማራት ዓረብ ከም ዝዕነወት ወተሃደራዊ ምንጪ ሱዳን ብወገኑ እታ ኣብ ማዕርፎ ነፈርቲ ኒያላ ዳርፉር ዝነበረት ዋንነት ኢማራት ዓረብ ዝኾነት ነፋሪት ብቦምቢ ተወቂዓ ሙሉእ ብሙሉእ ከም ዝዓነወት ንኤፍኤፍፒ ዝሓበረ ኮይኑ እቲ ሃንደበታዊ መጥቃዕቲ ኮሎምቢያውያን ወተሃደራት ብውልቃዊት ነፋሪት ኣብቲ ቦታ ምስ በጽሑ ዘጋጠመ ከም ዝኾነ እዩ ዝግለጽ ምንጪ ናቕፋ ፕረስ ክቡራንን ተኸታተልቲ ካብ ዝቐፂለውን ናብ ዝተፈላለዩ መደባት ከብለኩም እየ ኣብ ዝሓለፈ እዋናት ሓደ ነገር እስከ ዘክሩ ንሳ ዝተሰራሐትሉ ዕላማ ኣብ ባሕሪ ወይካ ኣብ ማይ ጸንበለል ክትብል ከተንሳፈፍ ዝገጠማ ግን ኣብ ዝተፈላለዩ መኪናታት እንዳደየበት ፈቆዶ ቢንቶን ፈቆዶ ጎዳጉድን ክትከይድ ዝኸረመትን ዝሓገየትን መርከብሲ ኣበይ ኮን ኣላይልኩም ሓሲብኩም ደለኹም ተኣምረኛ ዝኾነ መንግስቲ ኢትዮጵያ ብጽርግያ እትጓዓዝ ጃልባ ፈጢሮም ብተኸታታሊ ሳልሳይ ወርሒ እዛ ኣብዚ ትዕዘብዋ ዘለኹም ጣናነሽ ተባሂላ እትጽዋዕ ጃልባ ኣብ ጽርግያታትና ኢትዮጵያ ክትንቀሳቐስ ትረአ ኣላ። እቲ ዕላማ ክሳብ ሕጂ እንታይ ምዃኑ ኣይተፈልጠን ደሎ። ብዙሓት ዓበይቲ ተንተንቲ ከም ዝብሎ ደለዉ ነገራት እንተደኣ ኮይኑ ግን ንህዝቢ ኢትዮጵያ ብከምዚ ትሪእዎ ዘለኹም መንገዲ ፕሮፓጋንዳ ብምፍጣር ኢትዮጵያ ናይ ብሓቂ ባሕሪ የድልያ ብዝብል ስነ ሓሳብ ኣተሲእካ ናብ ዘይተደለየ ካልእ ኩናትን ካልእ ነገራትን ምስባብ ምዃኑ ይገልጹ ኣለዉ። መወዳእታ ነዛ ኣብዚ ትዕዘብዋ ዘለኹም ጣናነሽ ተባሂላ እትጽዋዕ ጃልባ ኣበይ እዩ ኢልኩም ተሓስቡ? أرجعسي إري لاف حوي حاتتني بحالتي تنانش تبال أبي بصيحو قدايا يلني سبر زينا خنقرو سبر زينا نأستات كل ورحي قالن تنانش سسما مركب أب إثيوبيا كتزور زقنيت مودعتو بتحت بينتو تقرقيرا تريفا تملغ تردو إيو كنيوتي ناي استراتيجياوي سحتة تاريخا وسحتة كيف تنبو يبردادا أوه بروح زانتا شو منبر معلا بسينا أنا سيخ حتى كذلكم انتايتا إذا نا إثيوبيا مركب انتاي من مركب ضلوا من إثيوبيا الله يسئلهم لا سفقد وخلال كتب التواريدا إذا بمكينة تسعينات كلها تقول لك هو عمد جيرة إثيوبيا مركب الله ومجيم بحر ضلوا إثيوبيا تينا ولا نيم كوف نبل ما أماكن تسعينا خلال فقد برا هاي عارفة كنت هو كم جمرت استعجب قبر جزيم لك الله خلو جزيم ما ديم سريح ما أنت تاخد كون إنه مخانا حانت جالبا تسوقي كالا جالبا تنانش تبهال أجي جالبا تنانش أفت مكتي تطويلة أب كل العفار أو تطويلة أجي إذا كنت كما يخم إثيوبيا أو يتقول عفار عفتي من قبل وقتنا فري من قبل اللوح نفري أساس قريب من نايزل محمد نبي أساس نخلنا نزقر بزخنا من قبل اللوح فون استغفر الله العظيم بزخنا أب ما نسود هاي حطتي لي بس بتعب زينات أجي بو بغداد تبليها بقولوا بغداد تبلي كلهم حريقهم يمزاروا بذلوا تمسك السلطان إذا جلبة تقولي مسيقوما بجمريا جيبوتي مغنيات السختني عفار زينا جلس لتكحتلي نو تقولي مسيقوما تنانش تصبغت جلبة تقولي ناخي أب كل عفار تعقيت هلا قريب مني ولا تسرق حد يشوفه بترافيك جلبة كندي بروباغاندا استقبلنا مركب طنانش مقايير اقحت سئينا بحر دار مس اتوت ካብ ስራሕ ወፃ ኮይና ንብለኩም طنانش ጤናነሽ ጤና አይደለሽ ስርዓት ብልጽግና ንህዝቡ ንምድንጋር ኣብ ጅቡቲ ተጓሒፋ ዝነበረት መርከብ ኣምጽዩ ሕብሪ ለኽዩ ከም ሓዳሽ መርከብ ፈቆዶ ዓደታት ዘዝራ ዝነበረ መርከብ ካብ ስራሕ ወፃ ኮይና ተጓሒፋ ከም ዘላ ምንጭታት ሓቢሮም ኣለዎ
ጣናነሽ ቁም ነገር አይነበራን በቆዶሙ ትርጉም አልቦ ጣናነሽ ሃነይነይታን መፍጣር ማእዝን ህዝቢ ኢትዮጵያን ምጭዋይ ነይሩ እቲ በሮም ቦጣዓ ከም ሐቅ ግን ወይካ ከም ናይ ልቢ ምኽርኽን ህቦም ቁርጽርጽ አቢልኩም ለሕምሕም ስንዕና አቢልኩም መፍረይ ጨቃዊት ጌርኩም ዶርሁን ተትሸጡላስ ከመይ መሐሸ ምክንያቱ ሒዛቶ ዘላ ሓፃዊን ንብዙሓት ዝቁጥረን መራብሒ ዶርሆ ክትከውን ትኽእልያ እዚ እንህበኩም ዘለና ልባዊ ምኽርዩ ምክንያቱ ብዙሓት ደርሁን ተፍሪኹም ነቲ ካብ መዓልትና መዓልቲ ዋጋ ሃለኽቲ እንዳኸበረ ዝኸደ ዘሎ ህዝቢ ቁሩብ ክትረጋግእ ትኽእል ብኡ መጠን እውን እቲ ህዝቢ ንሓንቲ ደርሆ ክሳብ 7,000 ንኽገዝእ ተጸጊሙ ስለ ዘሎ ብሕስር ድበለ ደርሁም ሸጥኩምሉ ስለዚ ክቡራት ተኸታተልቲ እዚ ሓሳብ ከመይ ንሶም እኳ ግድን ክቕበሉዋ እዮም እንታይ ክገብሩዋ ዓንያ ዝነበረት መሊሶም ዝዕነውዋ መርከብ ጣናነሽ ደረጃ ዕብዳኑ ነቶም ዘዕተኽዎ ነቶም ዝኸደኑ መሶኦም ረሲዕዎ ምስጋነን ወጊኑ ቱታምበር ጀሚሩ ንሰይጣን ኣሚኑ ዕንዱ ነገርዩ ኣጊዱ أصعب بلون كبراتن كبران تخاتلتي حيل أير إرترا أبقصالي سلطنان لممدن تمرات زخونو ولدو إرتراويان أبررتي أما عسكر حيل أير إرترا أزي أفيديو نعزوبو زلنا زتفلالي مسلتات نمرماسنا زتهاندس أقدا أتي زيادة خلو تسلاتن أهورتاتن مكالخال كداخمو كهس زخل زنبر أهدو حيل أير إرترا ينيرو أبقزار أسو تمركسو ببقعاتن مهازنتن جن سجيرو أبزي بروه أوان بتحوس كاب سرعات أنالوج ناب سرعات ديجيتال مستصفوات من أسياتو تسجاجيرو الله عبيب السرات إنه حجون عبيب السرات كاب مصب أسطر عماويلون محقواس وطرو أبنطف سرح يركب حجون إنه بحدش بالسرات مصب أسطر دبخ إلو الله مقتلتا أبزتفلالي هاجرات كجبرو بزتن حمدبات انفراتون مسفح إنه حجون أبهاجر أوغندا كتما كامبالان كبابيان نزغمت هزبنا سرح كم زجمره بحبوس يبسر نا أبهاجر أوغندا زقمتو فتوتكم محازتكم سدرابيتكم متعبيتكم نمحقواس زدلكم أسبيزان من الأخ مصوب ستوريكم مرجعكم مصوب ستور قتيلون كبرانن تخاتلتي هزبتات قرن أفريقيا زدليو أب إرترا الله هزبتات قرن أفريقيا بزوح بحبار زبوصحو تاريخن حجون بحبار كوينو زمنيو ني حبار متأن زلو هزبيو بدرجة هزبي ني حبار دليت مهلاو أبحطو زقطو أيكونن زوبا بقدامنت متحبباري زدلي قرن أفريقيا بتاريخ ببهالي بتولد أزيو استقراربيو بحنساب كبلع كواقع كتسلي كسعسعي خئل نمتحببار زعنقت محبراوي بهلاوي تاريخاوي روقحي لن دحري كل تشحن 18 أمونغو إيرتران إثيوبيان صوماليان زجمر محزنت ناب سودانن دبوب سودانن نخسفح غزي زي وصلوا لمخنيات اتي متحببار تدلاي سلازغونيو هزبي از زوبا بزي طرف كاب قداماوي متأتتاو ناص ازخون اكايدا يدلي صره قداماوي متأتتاو زخون اتحساسبا بزنه صره اغباب جن ابي يالو بعلي مني غسغسولن ينبرون ابز زوبا امريتو مولو سلطان زلو منغستي منيو إرترا أنصار عبللان متأتتاون كتكايدو زتصانح تقاومو نسما أمزقب زي تنبركختي أسفيرو الله إذا بهزبتات نايز زوبا كم اتخبر جيرو الله هزب إز زوبا بقبيلاوي بهراوي هايمانوتاوي قريتشتات بمربرابو سنيت مكببار حدنت زلو هيوتي دلي أبقربا بتنا بزتفلالي مخنياتات أمونغو هزبي استفترت الان مترطارن زعمو قنبر زدمسس مرحنات يتفترن كم وصيتو قبيلاونت بهراونت هايمانوتاوي طرنوفنت مللي نايز زوبا كوينو تصنيحو أبزعن كلي لزي كنبر دليت زلو هزبي يلن إرترا هجراو سنيت هجراو حدنت مكببارن معرنتن مسرت زجبر الزمدنا أب هزبان مسفان استقوعزو تورحقت نوحيو بخالوت كأ هنقو زبهاليو هزبي إز زوبا صدتان سلامن يدلي أب كلن هجرات نايز زوبا ناهيوت نبرتن كالن وحسنت زلو هزبي يلن رجوتنت وحسنت هيوت زبهال يلن أبزخون أوان كتقتل كتزرف كتعمت كتزلف كتفرارح تخيليخا عمستي سكفتاي بلو من عمز تحابيخا أتلميتك أتأميخا أيكونن زقبر زلو إرترا كابزي كوننت نايز زوبا بزتفلي زت أمامن تصطان سلامن زو حاسد هاجريا أب إرترا زلو سلامن تصطان ناب قربابتنا خلحم اتدليت بوغن إرتران بوغن أتوم بسنت تصطان سلامن زساقي زلو قربابتا الله اتهزب نايز زوبا هرر زبلو سلامن تصطان أب إرترا مهلاوغا توساقي تسقا خلنا يو ER ميديا فتوتو صفات وكي حقب عيني زبككي ما أسكالو كوينو تاي مسيلوكي ناتي بمخانكي ناتي عسي زحرفكي هاجري
ስርዓት ብልጽግና ብወታደራቱ ጽባሕ እንዳሓፈረን ጽባሕ ርእሱ እንዳድነን ይኸይድ ኣሎ ኣዝዩ መገረም ዝኾነ ቪድዮውን ሕጂ ብሓለፍቲ ንስርዓት ቆልዓ በሻሻ ተለኣኽቱ ዝኾኑ ምርኮኛታት ዝተፈላለየ ዛዕባታት ይወሃብ ኣሎ ሕጂ እኳ ኣማረር ኣቢሎም ዓቕሎም ወዲኦም እዮም ዝመስሉ እምበርከስ እዚ ንሰምዖ ዘለና ቪዲዮ ስለ ዝኾነ የስድስተኛ ሜካናይዝድ ክፍለ ጦር አባላትና አመራሮች ያካሄዱትን የውስጥ ግምገማ የቪዲዮ ቅጂ እጃችን ላይ ደርሷል። በግራ በኩል አንድ ሻምበል ወይም አንድ ጋንታ የምትሆን ዩኒት ልቆ እሷ በቶክስ ቦታውን እንድትይዝ ሌላ ኃይል እንዲወጣ አድርጎ ጠላት ማንኛውም ቁሳቁሱን ይዞ ሄዷል። ጠላት የቱ ጋር ያለ ስል የኛ ሰውም ትልቁም እግረኛውም ሁሉ ተኩሷል። ግን ጠላት በወቅቱ አልነበረም። ደጀኔ የሞተበት ቦታ ማለት ነው። ጠላት ያጠቃበት አካባቢ በሙሉ የወገን መሳሪያ በጠላት እጅ እንደወደቀ ይታወቃል። ይሄ ደግሞ ወቅቱ የፈጠረው ጉዳይ ነው። ጥይት ለምንድን ነው የምናባክነው? መሬት አይደለም የሚደበደበው፣ ጠላት ነው መደብደብ ያለበት። ጠላትን ካላገኘን ጠላትን ካልገደልን ይቀርመናል። ድል ማግኘት አንችልም። ሁለተኛ ተተኳሽ እንጨርሳለን። ቦታ ሲዘናቸው በግራ በኩል ኋላ ላይ ጭራሽ እነሱማ ታንኩን ትተው እኮ ነው የተመለሱት። ታንኩን ትቶ የተመለሱ ነበሩ። እዛ ተተኩ የተመለሱ እግረኛ ሲፈርሳው ተራራ ላይ 25ኛ ወጥታ ጥይት ጨርሳ ፈርሳ መታለች። ደና ተራራ ላይ ትልቅ ተራራ በግራ በኩል የነበረ በማይረባ ምክንያት ታንክ ማቆም አለ። ሁለተኛ ምድብተኛም የመደናገጦችና የመፍራት ሁኔታ ተፈጥሯል። እንደ ታንከኛ ትልቁን ድክመቱ ላይ የገመገምነው ከማሽላ ውስጥ ያወጣናቸው ሰዎች አሉ። ታንክ ይዞ ወደ ኋላ የተመለሰም ነበር። አንድ ሹፌር ታንክ ወደ ኋላ ሲመለስ ሩጬ ጀራ አስቁሜ እንደገና አዙረን ያስመለስ ነው። ይገለበጣል በማትለው ቦታ ገደል አፋፍ ላይ እንደዚህ አንጠልጥሎ ያቆማል። ኃይል ይበተናል። ትሽቃ ሲተኮስ ከታንክ ትወርዳላችሁ፣ መድፍ ሞርተር ሲተኮስ ትወርዳላችሁ፣ ትሸሻላችሁ። ማሽላ ውስጥ ታንክ ጥላችሁ ማሽላ ውስጥ የገባችሁ ብለን ነቅሰን የገመገምናቸው ይሄ ነው። እንግዲህ በሮች ናት። እዚህ ጠላት አለ፣ እዚህ ወገን አለ። ለምንድነው የማይሻገረው? የሚገርም ነገር ያ ስተት ነበር። መስዋዕትነት ከፍለናል። በኃይለኛው መስዋዕትነት ተከፍሏል። እንደኛ ግዙ ወይም ከላይ የሚለብሰው የለም ወይም ከጎን የሚቀጥል ከ11 ሰዓት በኋላ 25ኛ ፈርሳ ተራራውን ሽፋን ሰጥተናቸው ተራራው ላይ ወጥተው ከዚያ ተመልሰው ሲፈርሱ ብረት ለበስ ወጣ። ታንክ ወደፊት ከደ እኛ ብቻ ቀረ ምን እንሆን? ብሕፅር ዝበለ ናብዛ ቪድዮ እንድሕር ተመሊሰኩም ወታደራዊ ገምጋም ፍሽለት ሰራዊት ስርዓት አቢ ኣብ ጥራሕ ጎልጎል ዝትኩስ ሰራዊት ብልጽግና ታንኪ ኣብ ጎልጎል ገዲፎም ዝሃድሙ ኣብ መሸላት ሓቢኦም ገሊኦም ሃዲሞም ኣነ ብኢዶም ሒዘ ዝመለስክዎም ኣለዎ። ኣብ ጽድፊ ገደል ንታንክታት ገዲፎምን ዝሃድሙውን ኣለዎ። ተኽሲ ሰሚዖም ካብ ውሽጢ ታንኪ ወፂኦም ዝሃድሙ። ስለዚ ሰራዊትና ብጣዕሚ ፈራሓትን ብምባል እዮም ኣብዚ ቪድዮ ክገልጹ ጸኒሖም። ነዚያዳ ምዝኽኻር ግን ሰራዊት ደርጊ ድሮ ምፍራሱ ልክዕ ከምዚ ኣጋጢምዎ ነይሩ። እቲ ዘገርም ከዓ ስርዓት ቆልዓ በሻሻ ነዞም ከምዚኦም ዝኣመሰሉ ሃደምቲ ሒስካስ ውግእ ክንከፈት ኢና ጣሓርናኩም ወዳእናኩም ወይ ከዓ ባሕሪ ሃቡና ኣየኽየይ ኣበይ ዘሎ ወተሃደሪ ኩታኾስ። ምኽንያቱ ታንኪ ተኣክል ኣብ ጎልጎል ገዲፍካ ኣብ መሸላት ሕባእ እንድሕርቲ ኮይንካ ወይ ቶክ ሰሚዕኻ ካብ ውሽጢ ታንኪ ወፂኻ ጭራኻ ደጒልካ ከም ተወዳዳራይ ማራቶን ፍንጭራዕ እንዳበልካ ትጋልብ እንድሕርቲ ኮይንካ ተሃዲምካ ኣበይ ዘሎ ሰራዊት ኢዳ ንሰራዊት ሓይልታት ምክልኻል ኤርትራ ነቲ ኣርሓ ምብራቕ ኣፍሪቃ ጥራይ ዘይኮነ ኣርሓ ኣፍሪቃ ኮይኑ ዘሎ ኣብዚ ሕጂ እዋን ጣሓርናኩም በላዕናኩም ኢሉ ክመፆ ዝኽእል እዚ ከምቲ ስርዓት ቆልዓ በሻሻ ኣብ ዝተፈላለየ ፊልምታቱ ዝፅሕፎ ናይ ድርሰት ማሕበራዊ ሚድያ ጥራይ ክኸውን ዝኽእል። ንቐፅል እዚ ዘሎ ተሓቂ ደረጃ ዕብዳኑ ነቶም ዘዕተቕዎ ነቶም ዝኸደኑ መሶኦም ረሲዕዎ ምስጋነን ወጊኑ ቱታምበር ጀሚሩ ንሰይጣን ኣሚኑ ዕንዱ ነገር እዩ ኣጊዱ። ካብዚ ቀፂለውን ክቡራትን ክቡራንን ተኸታተልቲ ኣረሜንነት ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ወተሃደራት ብልጽግና ኣብ ልዕሊ ዝተማረኸት ኣባል ሓይልታት ፋኖ ዝፈጸሞ ኣረሜንነት ዘርኢ ኣእምሮ ሰብ ክጻወሮ ዘይክእል ኣሰቃቂ ምስሊ ክዝርጋሕ ቀኒዩ። ሓያል ቁጥዕን ግብረ መልስን ኢትዮጵያውያን እውን ኣለዓዒሉ ሲዕቡ እውን ኣብ ወሎን ደቡብ ኢትዮጵያን ተመሳሳሊ ግፍዒ ከም ዝተፈጸመ ይዝረብ ኣሎ። ኣብ እዋን ስርዓት ሃይለ ስላሰን ደርግን ህዝቢ ኤርትራ ዝወረዶ ግፍዕታት ከምዚ ሕጂ ንዛረበሉ ዘለና ካብኡ ዝገድድኒ ነይሩ። ጓል ኣንስተይቲ ህፃን ሽማግለ ኮታ ዝተናሕፈ የለን
بسعلت بطئيت بنفرتي بنابال بسلكي بخلو زي تفتنة مقتل أين برن كسابلومي كاب أمرونا زي حكخ زسك حق مسلتات قدي فيو اتترزيج كان سرعات إثيوبيا قبل الحزب إرترا نديرنا نخنق ألس دريخ النمبر أيجاجونان أيدهالنان أبعودو وقعت أشحات ماريخنا أنتو خونغن أيتشكنا لو من حنا خنفدي أيتدانا دنان أكوار حبحبنا بعقمنا مهرنان أنكحنا نتعلقنا يوم أمودات أوان سعراتهم لعلي 100 شح وتهدرات أبتحت محرات هزبي إرترا وديقيو شعون هزبي إرترا زرأيو جوون تاريخ كزكروخ نبريو حنا خفدي كبكال أيفتنن أعنجلو أفاني وم مرتن بسلام سلزينو ورقن أيكونن لومين سراويت بلتقنا زمرحو كابزلو جنرالات حيالو مرخات وتهدرات درق من باروم مستيري أي بهلن اتي أب هزباوي جنبار بقبري زرخبو وصب أوي أتححزا كابتي فريمنا يقلوم زجهارولو وعل جنيفان لعليكم هروم تقبئه يقداس بمرزام عليتاوي سبكات من اسيات اسيت انوم بزتفلالي مبرق رقي اسماتن قبعين اسلت انوم ابلعلو هزبو اسقاقي غفعي زفصم وتادر كوكبكبو مريصوم ما انت زي نوح زي قصل منبر بلصقنا نتي دغال تاريخهم يدغمو አለዎ እቲ ጽንፈኛ ጥሩፍ እንዳበሉ ዘቆናጽቡ ሓይልታት ፋኖ ኣብ ኩናት ወሎን ዝማረኹም ኣማይት ወታደራት ብልጽግና ንቀይሕ መስቀል ኣረኪብዎም እንተዚ በአህጉራዊ ውዕላት ዝግዛእ ሰራዊት አሉን እንዳበለ ዙሩስክር ብልጽግና ገነ ማሪኹ ቁርበት ሰብ ዝገፍፍ አካላት ሰብ ዝጎዛዚ ወታደራት ጫፍ አርሜንነት አርኢና እዚ ፍጻሜ ዝዘጋሃዱ ነገር እንተሃልዩ ስርዓት አዲስ አበባ ከቢድ ስዕረትን ብርቱዕ ጭንቀትን ወሪድዎ ከም ዘለዩ ግፍዒን ቃልስ ህዝብታት ኢትዮጵያ ግን ከሕይሎም በር ከም ትብልጽግና ዝሓልሞ ከርዕዶን ከምበርክኾን ኣይክእልኒዩ ኢአር ሚዲያ كبراتن كبران انتقاتاتلتي كساب بخالي فيديو زملسوكم تطعمو سسناي تطعمو دقريمي نعصبات ودقت وهدقنيتنا هاغراو خبرات زل علماو زخرن سماعتاتنا وترو عوتن عفاش فلفل تي في